بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني التلاميذ مستوى اولى باك وثانيه باك، نرحب بكم في هذا ليكزارسيس. من قبل كنا شفنا كيفاش كنحددوا مجموعه التعريف ديال داله دومين ديفينيسيون، دوزنا وشفنا الكالكول ديال لي ليميت، وشفنا من قبل التي في اي تيوريم دو فالور انترميديير. دابا ندوزو ليتود ديال لي فونكسيون، غادي نبداو بهذا التمرين ديال البساط ونبقاو غاديين وكنزيدو في النيفو. الوغ soit f une fonction f de x égale moins x au carré moins 5x moins 1. Première question, définie d de f. Alors, f de x égale moins x au carré moins 5x moins 1. d de f égale شنو كنعرفو؟ هذه سي اون فونكسيون بولينوم. ركزوا معايا، اي داله حدوديه دائما دي دو اف هو ار. الوغ دي دو اف ايكال ار كار اف لي بولينوم. اذا اي داله حدوديه اون فونكسيون بولينوم توجور دي دو اف ايكال ار، يعني اف معرفه في اي نقطه كنختاروها عندها ليماج ديالها في البريزونطاسيون. الوغ دو كالكولي ليميت ديال اف دو اكس موان لانفيني و بليس لانفيني، يعني في لي بورن ديال دي دو اف. الوغ ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فير موان لانفيني ايكال ليميت اكس طون فير موان لانفيني ديال موان اكس او كاري موان 5 اكس موان 0. رجعوا التمرين اللي شفناهم في حساب النهايات كالكيل دي ليميت، وما عندي اسفل الفيديو. فغتلقاو بان في الداله الحدوديه اللي كيهمنا هو لو تيرم اللي عنده اكبر اس. اذا هنا في الداله هذه اللي عنده اكبر اس هو موان اكس او كاري. الوغ هذه ايكال هي الليميت ديال اكس طون فير موان لانفيني ديال موان اكس او كاري، هادو ما كيهموناش. وهذا شنو كيساوي؟ الليميت ديال اكس او كاري في موان لانفيني هي بليس لانفيني. الوغ الا زدنا بليس لانفيني الا زدناها موان غتجي هي موان لانفيني. الوغ ايكال موان لانفيني. الوغ الليميت ديال اف دو اكس في موان لانفيني هي موان لانفيني. بنفس الطريقه الليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فير بليس لانفيني ايكال هي الليميت ديال اكس طون فير بليس لانفيني ديال موان اكس او كاري ايكال حتى هي الليميت اكس او كاري بلس لانفيني هي بلس لانفيني، ولا زدت ناقص حتى هي موان لانفيني. الوغ باش نعقلوا عليها هنايا لي ليميت ديال الليميت. نقيد هنايا نمسح هذه حيت هادو باش نحتاجهم في الطابلو دو فارياسيون. الوغ ليميت اكس طون فير موان ولا بلس لانفيني ديال اف دو اكس بجوجهم كيساويو موان لانفيني. La question suivante, calculer dérivée de la fonction et déterminer son signe. نحسبوا الديريفي، يعني الداله مشتقه اف دو اكس ايكال. كنعرفوا كيفاش كنحسبوا الديريفي ديال الداله حدوديه. مثلا الديريفي ديال شحال نقول مثلا ان، ولا نكتبوا ا اكس اس ان. هذه بغات الديريفي ديالها اشنو كيساوي؟ كنخليو هاد ا هنايا، وهاد ان كنزلوه عند ا هو ان ا اكس اس ان موان زان. مفهوم؟ بحال دابا الا بغيت نحسب الداله المشتقه ديال جوج اكس اس 5 اشنو كيساوي؟ كنخلي هاد جوج، يعني هو جوج فوا كنهبط هادي لهنا، جوج في 5 اكس اس 5 ناقص 1 اللي هي غتجيني هي 10 اكس أس 4. هذه مفهومة. Alors, nous allons à la question. Alors, f' de x égale
هاد موان هي بحال موان زان ديالنا عاجبني هي موان 2 اكس يعني هاد اكس اكس جوج موان زان ما نكتبهاش يعني هي اكس اس واحد هي اكس اذا موان 12 اكس موان 5 الديريفي ديال ا اكس ايكال هي ا معروف هادي والديريفي ديال واحد الديريفي ديال عدد ثابت هو زيرو ما نكتبوش هادشي كله شفتو في الكود دابا حنا ما عندناش نرجعو للكود ولكن غير التذكير بويسكو هذا هو اول اكزرسيس اللي كنشوفوه في الدوال فخديتو التمرين ساهل ونعاود نذكرو باش التمارين الجايين نقول لكم رجعوا لهاد التمرين اللي كاين في اسفل الفيديو. الوغ اف بريم دو اكس ايكال موان 12 اكس موان 5 لا اي ديتيرميني سون سين بغينا ندرسو الاشاره ديال هاد موان 12 اكس موان 5 اذا غنشوفو فين كتنعدم اف بريم دو اكس ايكال 0 implique 12x moins 5 égale 0 implique 2x égale 5 implique بأن x égale moins 5 sur 2 alors f prime de x كتنعدم في 5 sur 2 والإشارة ندرسوها في الطابلو de variation نعقلو على هذه هي f prime de x égale 0 فين x égale moins 5 sur 2 عقلوا على ديال alors كنديرو شويه التغيرات طابلو فارياسيون انا كنكتب x هنايا دي دو f موان انفيني بلس لانفيني هنايا f دو x اللي هي موان x او كاري موان قبل بعد f بريم دو x هي الاولى f prime de x عاد هنايا f de x عاد هنا f de x alors f prime de x كتنعدم moins 5 sur 2 كندير بحال هكذا شحال كتخرج لينا f prime de x كتخرج لينا هي moins 2x moins 5 alors هنا عندي اشاره عكس اشاره ديال ا هنا اشاره ديال ا هي موان 2 اذا هنا بليس العكس ديالها هنا موان الوغ اف بريم دو اكس بوزيتيف في الانترفال موان انفيني موان 5 سور 2 و نيجاتيف في الانترفال موان 5 سور 2 بلس لانفيني الوغ اف بريم دو اكس هنا عندكم كرواسون وهنا ديكرواسون ملي كتكون اف بريم موجبه كتكون اف بريم دو اكس كرواسونت ملي كتكون اف بريم دو اكس نيجاتيف كتكون اف دو اكس ديكرواسونت هادشي حاولوا تعقلوا عليه باش في التمارين الجايين ما نبقاوش كنرجعوا ليه شنو كندير هنا كندير ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون موان انفيني كنا حسبناها وقينا هي موان انفيني وهنا كندير ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون بلس لانفيني حتى هي كنا حسبناها لقيناها موان انفيني شنو كنعمل هنا كندير تو سامبلومون بويسكو هذا اكس وهنايا اف دو اكس هنا شنو خصو يكون هنايا هو اف ديال موان 5 سور 2 كنحسبها تو بيان سور كنحسبها اف ديال موان 5 سور 2 ايكال موان 5 sur 2 au carré, moins 5 fois moins 5 sur 2, moins 1, égale moins 25 sur 4, plus 25 sur 2, moins 1, égale, واحد المقام شنو هي 25 sur 4, plus 50 sur 4, plus 4 sur 4. 25, 50, 75, alors 79. Alors 25 هي 79. ما نكتبش f ديال moins 5 sur 2. Alors 79 sur 4. Voilà.
الوغ هذه هي اف دو اكس كرواسون في موان انفيني موان 5 سور 2 ديكرواسون في موان 5 موان 5 سور 2 بلس لانفيني. هكذا كيكونوا سالينا هذا ليكزارسيس. موعدنا معكم في التمرين القادم ان شاء الله. السلام عليكم.